السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. معانا نص كيلو لحمة بلدي يا بنات، زي ما حضراتكم شايفين كده، او اكتر من نص كيلو بشوية، يعني حاجة زي كده. مع بعض هنشوحها مع بعض بالشكل الحلو ده كده. هنعمل مع بعض الممبار. انا حشيته معاكم قبل كده، التليفون معلش كان بايظ معايا، ما عرفتش اصور الممبار وانا بحشيه. احنا عملناه قبل كده وانتوا كلكم عارفين الحشو بتاعه، كلكم شاطرين ان شاء الله. هنعمل مع بعض اللحمه، هنشوحها بالشكل الحلو ده. صلوا على النبي واذكروا الله، ويا ريت تشجعوني كده وتحطوا لايك وشير وتشتركوا معايا في القناه. هنا حطينا البصله وطماطمايه وقرفه حبهان وورق لورا بالشكل الحلو ده كده. هنقلب كويس، نشوحها كويس، وبعدين نزود بميه سخنه. ادي الممبار بتاعنا محشي وجاهز اهو، انا حشيته وهننزل فيه بميه سخنه بالشكل كده بتغلي. الميه دي يا بنات مش الشوربه بتاعته، الميه دي انا بحط فيها الممبار، علشان الممبار بيطلع الزيادات بتاعته اول ما بيتملي كده، يروح مطلع الزيادات بتاعته في الشوربه. وبعد كده اللي بيحصل بقى ايه؟ تطلع رز كتير بيطلع منه. فانا بخليه زودنا اللحمه بالشكل ده كده، ونزلنا طلعت الممبار ونزلت بيه مع طلعته من الحله اللي انا حطيته فيها ميه بتغلي. ادي الميه اللي كنت حاطه فيها الاول، شايفين الزيادات بتاعه الرز عشان ما تبوظليش الشوربه. بعد ما طلع الزيادات اللي فيه حطيته مع اللحمه في الشوربه العاديه اهو بالشكل الحلو ده. مفيش احلى من كده ريحه وطعم، والشوربه كانت جميله، مفيش احلى من كده، واللحمه برضه اهو. هنطلع كده وهنحمر الممبار زي ما حضراتكم شايفين كده. كان جميل والله يا بنات، يا ريت تشجعوني. وادي اهو بعد الاكل بعد ما استوى. ولو عجبكم الفيديو حطوا لايك وشير، ودمتم في رعاية الله.